البنات، مرحبا بكم معنا فيديو ديالنا اليوم ان شاء الله اللي غادي نقدم لكم فيه واحد الوصفه ديال تقشير البشره. تقشير البشره ديال الوجه وديال اليدين. نتمنى ان شاء الله انكم تستافدوا من هاد النصائح اللي غنقدم لكم ومن هاد الوصفه هذه اللي كنعتبروها هي اخطر وصفه في تقشير البشره واحسن وصفه تقشير البشره وفعاله جدا. وتبعوا معايا غير النصائح ان شاء الله وانتم غادي تشوفوا النتائج ديالها جيده جدا على البشره ديالنا. تبعوا معايا النصائح باش ما تسبوش البشره ديالكم في شي جرح ولا في الحميرات. وما ننصحش بها هاد الوصفه هذه البنات اللي عندهم الحبوب في البشره ديالهم، حب شباب او حبوب اخر في البشره ديالهم. ما ننصحهمش بها نهائيا الا دكتور استشاره طبيه. كنصح بها البشره العاديه جدا. تبعوا معايا النصائح وانتم غادي نشرح لكم الوصفه ان شاء الله. غنحتاجوا سنيده، من الافضل انها تكون سنيده رقيقه، ولا ما كان سنيده رقيقه نغربلوها باش تعطينا هكا سنيده تكون رقيقه باش ما تسببلناش في الجرح ديال البشره ديال الوجه. وكنحتاج هنا القهوه اللي هي المكون الاساسي في هذه الوصفه هذه. القهوه من بعد ما كنكونوا طيبنا القهوه ديالنا كيبقى لنا هادشي ديال القهوه نورمال ما يوهش نجمعوه نديروه البشره ديالنا. وحتى الا ما كناش مطيبين القهوه غادي نحتاج واحد 2 معالق ديال القهوه نفزقوهم شويه ديال الماء ويعطيونا بحال هادشي هذا. وهنا زيت الزيتيه، زيت العود. غادي نبداو على بركه الله. غناخذوا زلافه، غادي ناخذوا معلقه ديال القهوه كتشوفوا معايا، ناخذوا كذلك معلقه ديال السنيده معمراش بحال هكا. نتوما غتضاعفوا الكميه على حساب البشره ديالك وعلى حساب اليدين ديالك. غناخذوا كذلك معلقه ديال زيت البلديه، نخلطوا هادشي مزيان. هيا تبعي معايا النصائح ان شاء الله راه غادي تعطيك النتيجه، والنتيجه ديالها رائعه جدا عن تجربه. هذه انا كنديرها بنفسي، كيديروها خواتاتي، كنديروها كاملين. نتمنى انكم تجربوها تردوا عليا ان هذه حنا كنديروها فعاله جدا. انا غادي نوريكم غير في اليد ديالي، نتوما غادي تطبقوها على الوجه ديالكم. كتشوفوا معايا كنقولكم السنيده خصها تكون رقيقه، ما تكونش سنيده غليظه، لان السنيده الغليظه كتجرح لينا البشره ديالنا. وما تكونش البشره ديالكم فيه الدهنيه بزاف، تكون فيها الحبوب بزاف، لان اذا كانت فيها الحبوب غادي تجرح لكم البشره ديالكم. تكون بشره عاديه. وغادي ناخذو كما هكا وغادي نديرو على الوجه ديالنا. غنستعمل لكم في يديا، غنبقى نماصيو بها هكا نقشر. نتوما غادي تضاعفوا الكميه على حساب البشره ديالكم واليدين ديالكم. انا درت هنايا كميه قليله. كتماصيو مزيان، يمكنلك تضيفي عليه السنيده الا بان لك السنيده دابت. كتماصي بها مزيان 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 البشره ديال وجهك. ان القهوه هذه كتساعد على حمايه من التجاعيد، كتوسع البشره ديالك، ما كتخليهاش تكون تجاعيد. كتماصي بها مزيان هكا حتى كتسالي الوجه ديالك واليدين ديالك، وكتخليها واحد 5 دقائق هكا في وجهك. كتبقاي تماصي بشكل دائري، تماصي يدك مزيان. شوفي الكميه نقصات كتزيدي، وما تخليش البشره ديالك حتى تولي حمراء بزاف. كتمصي بشويه عليك، واخده راحتك، وكتماصي مزيان البشره كامله ديال الوجه ديالك وديال يديك بجوج حتى كتكملي ان شاء الله. وتبعي غير النصائح وراه ان شاء الله غادي تفيد معاك مزيان. وغادي من بعد ما غادي تماصي يديك غتمسحيها بفوطه فاسكه اولا فوطه ناشفه، وغادي تغسلي البشره ديالك بالصابون ديال الوجه ديالك والماء دافي.
كنصح ان الماء ما يكونش بارد، يكون الماء دافي، وتمسحي البشره ديالك بفوطه رطبه اولا بكاغيط ديال الوجه، تمسحيه مزيان تنشفيه، واكيد غادي تولي البشره ديالك براقه ولامعه ان شاء الله. نتمنى ان الفيديو انكم تجربوا هاد الوصفه هذه، وان الفيديو ديال النهار اليوم انه نال الاعجاب ديالكم. وما تنساوش حبيباتي تضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، ودعمونا باللايكات ديالكم، وتشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله ما هو مفيد. ونتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه هذه، والى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله.